صباح الخير عليكم ومرحبا بكم سور لاشين يوتيوب لا بيل اسيت دي زد. راني معكم اليوم باش نديرو بريوش اقتصادي ما فيهش لي زو كيما راكم تشوفوا فيه ويعطيني كومام كميه معتبره، يعطيني بون كونتيتي دي ميزور دي زانغريديون ساهلين تلقاوهم كامل في الدار. فيه ان سكري دوك او فور اي ميزور نافونسيو في لا روسيت يبان لكم يجي خفيف بزاف. on va voir وعلاش لي زانغريديون نخمروه اون دو فوا. دونك نشوفوا التخمر كيفاش ندير. واش عندي هنايا نبدا نخدم اي اون ميم طون نعطيكم لي زانغريديون. عندي كاس هنايا كيله تاع سكر نبدا فيها هي الاولى. عندي هنايا كاس زيت، الزيت ديالي نسخنو يكون تياب. هذا هو لو سكري تاع البريوش ديالي باش يجيني فريمون خفيف. دونك عندي كيله تاع زيت تانيت نكون سخنته شويه يكون تياد، وعندي تانيت كيله تاع حليب يكون تياد الحليب تانيت. يعني كلش هنايا السوائل ديالي كامل يكونوا تياد. هذا هو باش يجيني تانيت خفيف. ونزيد نكيل هنايا كيله تاع ما. فوالا هاهي عندي هنايا كيله تاع ما يخرج اون بون كونتيتي هاد البريوش. فوالا واش نزيد لهنايا؟ نزيد زوج مغارف كبار تاع لا لوفور دو بيير، لا لوفور سيش ولا خميره تاع البولونجي. ونزيد باش نعاون هاد الميلونج ديالي باش يخمر نزيد زوج مغارف تاع فارينه. هذا واش ندير في لا بروميير بارتي ديالي. عندي دي زانغريديون واحد اخرين ماشي هذا ما كان، مازال دي زانغريديون واحد اخرين راح نزيدهم من بعد. نخلط كلش مليح ونخليه واحد 10 دقائق ولا ربع ساعه قيس ما يخمر لي شويه. نغطيه كاش حاجه. هنا كيما راكم تشوفوا ابخي ما خمرت شويه نجي نكمل ندير. عندي هنا شويه فاني، ندير شويه لا فاني. فوالا ندير شويه فاني، سينون بزاف دو سيترون تجي بنينه خير، انا ما عنديش. ونجي ندير قرصه تاع الملح. فوالا نديرو قرصه تاع الملح ونجي نطم العجينه ديالي. ندير شويه فارينه هنايا، ندير معاها 2 ساشي تاع لا لوفور شيميك. دونك زوج ساشيات تاع خميره تاع الحلوى. ونطم العجينه ديالي بالعقل بالعقل. فوالا حتى تجيني اون بات تكون طريه ماشي بزاف شاده روحها. كيما قلت لكم il est économique يدير une grande quantité. فوالا نزيد الفارينه حتى ينطم لي كومبليتمون. هيا جينتي ابخي ما طميتها كيما راكم تشوفوا فيها. شوفوا الله يبارك شحال كبيره. كيما قلت لكم دير une bonne quantité وتجي الله يبارك تخرج لك بزاف. دونك نسيي نعجنها شويه. ها هي طريه ديجا. شوفوا ما خديتهاش يعني طميتها حتى جات يابسه، راهي شويه هكذا تلصق في اليدين كيما راكم تشوفوا. ندلكها شويه يا ربي واحد 5 دقائق ونحطها تخمر. انا هنا دلكتها نجي نحطها نغطيها ونخليها تخمر حتى الدوبل لو فوليوم. بيان سور نغطيها. هنا ابخي ما خمرت لاباط ديالي جلي ديغازي نحيت لها الغاز وجي درتهم هكذايا كويرات صغار. فوالا باش نحشيهم بشوكولا. نجي نحل كل كويره ديالي هنايا كيما راكم تشوفوا. فوالا سيو ديروهم نفس الحجم لو ميم بوا. نحط ان مورسو دو شوكولا نغلق عليه هكذا وندير دي بول. نسيي نعطي لها شكل شباب هكذايا. هذيك الشوكولا ابخي راح تذوب لداخل وتعطي البنه لا بريوش ديالي. نحكم كل عندي حكمت هنايا المول
كيما راكم تشوفوا عندي ان مول هنايا سو فورم دو كور ولا لا فورم اللي عندكم، سنيوه كيما حبيتو ديروهم. ونجي نحط لي بول وشنو يفو با ترو ما تلصقوهمش نسباسيو بيناتهم بزاف. حنخليه يخمر اون دوزيام فوا. فوالا نزيد ندير اون دوزيام، راح نخليهم يخمروا اون دوزيام فوا بيان سور قبل ما ندخلهم يطيبوا. فوالا اون دوزيام بول. فوالا نسيو نعطيو لها اون بيل فورم. فوالا ونحط هكذا ابوبري اون بول شويه على اختها. فوالا ونخليهم يخمروا. نكمل القلب ديالي ونتلاقاو من بعد. فوالا كيما راكم تشوفوا لهنا راني براتيكمون كملت. وشنو لا بول تاع الوسط نسيي نديرها شويه كبيره. فوالا نديرها شويه كبيره باش تاخذ لي البلاصه، خاطر قعدت لي بلاصه شويه كبيره. دونك نطمها. فوالا نعطي لها لافور، نحي شويه الزايد من تحت. فوالا ونجي نحطها في الوسط. هاوليك راه واجد هنا كيما راكم تشوفوا فيه. يلزم نخليه برك يخمر اون دوزيام، نخليه يخمر اون دوزيام فوا. راني كملت البريوش ديالي لهنا روعياني، خرج لي كونتيتي كبيره بزاف. هاهي هذا درتو لو سيركل، هدايا لو كور، زدت درت ان كاري لهنايا ودرت هدايا في المول هكاك. خليتهم خمروا كيما راكم تشوفوا. درت لهم شويه ان نوف باتور، خلطته دهنتهم الفوق ودرت لهم لا فيرميسيل. دوك نبدا نطيب فيهم ونتلاقاو من بعد ابري ما يطيبوا. الفور ديالي راهو سخون على 180 دوغري. هاوليك هنا كيما راكم تشوفوا فيه محشي بالشوكولا، راهي دابت لداخل. وها هنا راني نقطع فيه، شوفوا شحال طري. فوالا هاو البريوش ديالي راهو واجد. فوالا شوفوا لا كونتيتي الله يبارك اللي خرجها لي. كيما قلت لكم الى ايكونوميك. فوالا حبيت برك تشوفوا طراوه تاع البريوش. فوالا الطري. فوالا هايل، جا هايل خفيف. فوالا وشوفوا الله يبارك لا كونتيتي كامل اللي دارها لي. فوالا هاي ليك لا روسيت تاع اليوم، بريوش ايكونوميك بلا زبده وبلا بيض ويقطع بزاف. نتلاقاو ان شاء الله pour une autre recette ويعطيكم الصحه.